السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل البداية أدعوكم إلى الاشتراك في قناة هشام للتقنية وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا بكل جديد بحول الله. إذن الفيديو ديال هذا اليوم وهو هذا الريسيفر النوع ديالو كلاس HD، قاطع إشارة بشكل نهائي. أول شيء قمت بإرجاعه إلى فالور أوزين أو ضبط المصنع، وبقي نفس المشكل. وهذه الطريقة تنجح في بعض الأحيان، عندما يكون الريسيفر فيه بلوك أو ما شابه. إذن سأفتح الجهاز، نتعرف عن سبب المشكل وكيفية إصلاحه. هنا قمت بإرجاعه إلى وضع المصنع ثم البحث، ولا يعثر على أي قناة. إذن سأفتح هذا الجهاز لنكتشف العطل وكيفية إصلاحه. إذن سأوصل الجهاز مرة أخرى بالكهرباء. بعد اشتعال الكهرباء سأقوم بقياس الفولتاجات. سأقوم بقياس الفولتاج على ال LNB. إذن يوجد فولتاج على ال LNB. سأقوم بالقياس هنا في لوحة التغذية، في مخارج لوحة التغذية. هنا مخرج 3.3 فولت، هذا GND أو لاماس. هنا 16 فولت، وهنا مكتوب 12 فولت، هي جيدة. وهذا مخرج 22 فولت. وهنا بمخرج التينير أو ال LNB يوجد فولت، ومع ذلك لا توجد إشارة بهذا الريسيفر. إذن المرحلة اللي من بعد هاد قياس الفولتاجات غادي نشوفوا هاد هاد لي ترانزستور، هما اللي كيكونوا مسؤولين على الإشارة أو السينيال. في هذا الجهاز يوجد 3 ترانزستورات، وفي أجهزة أخرى يكون ترانزستور واحد. في مثل هذا هذا الريسيفر يوجد ترانزستور واحد مسؤول عن الإشارة. إذن سأقوم بقطع التيار عن الريسيفر، وسأقيس الشورت، هل يوجد شورت في هذه الترانزستورات، لأن بعض الأحيان كيكون كود سيركوي في الكابل، يلتقي السالب مع الموجب، فيؤدي باحتراق أحد هذه الترانزستورات. هنا لا يوجد شورت بهذا الترانزستور الأول. بهذا الترانزستور، هذا الترانزستور يوجد به شورت، كود سيركوي.
نقيس هذا الترانزستور الثالث. هذا لا يوجد به شورت. أيضا هذا لا يوجد به شورت، فقط هذا الترانزستور. إذن سأقوم باستبداله وأجرب. يعني في بعض الأحيان قد لا تجد يعني شرط بالترانزستورات، يعني ومع ذلك لا يوجد إشارة. في هذه الحالة يعني يجب استبدالهم بثلاثة وتجرب. يعني 90% قد تعود الإشارة إلى الريسيفر. يعني مشكل الإشارة كيكون في أغلب الأحيان من هذه الترانزستورات. إذن سأزيل هذا الترانزستور. يعني هنا لن أزيل يعني هذه البوردة بكاملها، سأقوم بقطع الترانزستور من هنا. يعني الرقم ديال هذا الترانزستور هو SS8550. يعني وغالبا يتواجد بهذه الريسيفرات يعني من النوع الصيني. يعني هذه الطريقة يعني عوض يعني إزالة الترانزستور بكامله، يعني أستعمل هذه الطريقة لأن في بعض الأحيان يعني يصعب اللحام على بعض البوردات. إذن سآتي بترانزستور يعني جديد. يعني قلت الرقم ديالو SS8550، ونحتفظ يعني عن القطبية كما كان مركب الأول. إذن لم يعد يعني شرط الآن بالبوردة.
إذا سأجرب يعني الإشارة الآن، هل هي جيدة؟ أقوم بتوصيل الريسيفر بالكهرباء. كابل السينيال. إذا نذهب إلى انستالاسيون، ثم رشيج سامبل، نختار القمر نايلسات، شين غراتوي، وي نعم، ونختار روشيرش اوتوماتيك ثم روشيرش يعني بداية البحث. إذا الآن الريسيفر يعني يعثر عن القنوات، يعني فقط المشكل كان من هذا، يعني هذا الترانزستور اللي الرقم ديالو SS 8550. سأوقف عملية البحث لنرى الإشارة. إذن الريسيفر يشتغل بشكل جيد. إذن كان هذا يعني حل من الحلول يعني في فقدان الإشارة. يعني قلت يعني السبب يرجع إلى بعض الأحيان كيكون يعني مشكل في الكابل، يعني السالب كيتقاس مع الموجب فيؤدي إلى احتراق أحد هذه الترانزستورات. إذن هذا هو السبب لاحتراق يعني أو غياب الإشارة في الريسيفر. يعني بعض الأحيان قد يكون يعني من المكثفات، قد تجد يعني أحد المكثفات هنا بلوحة تغذية منتفخ، يعني تقوم باستبداله وترجيع الإشارة. أيضا هذا المكثف يعني الكبير اللي كيكون 440 فولت، يعني بعض المرات كيكون منتفخ أو غير منتفخ ويكون يعني منه السبب. يعني توجد الكثير من الأسباب لغياب الإشارة بالريسيفر. يعني أول شيء تقوم بإعادة الريسيفر إلى ضبط المصنع، يعني إن لم تنجح الخطوة الأولى تقوم يعني بقياس الفولتاجات هنا في مخرج هذه اللوحة، يعني لوحة التغذية، وبعد ذلك إن كانت الفولتاجات يعني جيدة تقوم بقياس هذه الترانزستورات. إذن أتمنى أن تكون يعني استفدت من هذا الفيديو، ولا تنسى في النهاية الاشتراك في قناة هشام للتقنية، ونلتقي في فيديو قادم بحول الله.